بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ اللہم انی اسألک بسمک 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 یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا مقیم یا عظیم یا قدیم یا علیم یا حلیم یا حکیم۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا سید السادات یا مجیب الدعوات یا رافع الدرجات یا والی الحسنات یا غافر الخطیئات یا موتی المسالات یا قابل التوبات یا سامع الأصوات یا عالم الخفیات یا دافع البلیات۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا خیر الغافرین یا خیر الفاتحین یا خیر الناصرین یا خیر المحکمین یا خیر الرازقین یا خیر الوارثین یا خیر الحامدین یا خیر الذاکرین یا خیر المنزلین یا خیر المحسنین۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا من لہ العزت والجمال یا من لہ القدرت والکمال یا من لہ الملک والجلال یا من هو الکبیر المتعال یا من شعر صاحب الثقال یا من هو شدید المحال یا من هو شدید العقاب یا من هو سریع الحساب یا من هو عنده حسن الثواب یا من هو عنده ام الکتاب۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ اللہم انی اسألک بسمک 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 یا حنان یا منان یا دیان یا برہان یا سلطان یا رضوان یا غفران یا سبحان یا مستعان یا ذا المن والبیان۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا من تواضع کل شیء لعظمتہ یا من استسلم کل شیء لقدرتہ یا من ذل کل شیء لعزتہ یا من خاضع کل شیء لہیبتہ یا من انقاد کل شیء من خشیتہ یا من تشققت الجبال من مخافتہ یا من قامت السماوات بأمرہ یا من استقرت الارض بإذنہ یا من یسبح الرعد بحمدہ یا من لا یعتدی علی اہل مملکتہ۔ سبحانک سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا غافر الخطایا کاشف البلاء یا منتہی الرجاء یا مجزی ذا العطاء منزل العطاء یا واهب الهدايا یا رازق البرایا یا قاضی المنایا یا سامع الشکایا یا باعث البرایا یا مطلق الاسرار۔ سبحانک سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا ذا الحمد والثناء یا ذا الفخر والبہاء یا ذا المجد والثناء یا ذا العہد والوفاء یا ذا العفو والرضا یا ذا المن والعطاء یا ذا الفضل والقضاء یا ذا العز والبقاء یا ذا الجود والسخاء یا ذا العلا النعماء۔ سبحانک سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ اللہم انی اسألک بسمک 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 یا مانع یا دافع یا رافع یا صانع یا نافع یا سامع یا جامع یا شافع یا واسع یا موسع۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا صانع کل مصنوع یا خالق کل مخلوق یا رازق کل مرزوق یا مالک کل مملوک یا کاشف کل مکروب یا فارج کل محموم یا راحم کل مرحوم یا ناصر کل مخذول یا ساتر کل معیوب یا ملجوع کل مطرود۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا عدت عند شدت یا رجع عند مصیبتی یا مونس عند وحشتی یا صاحبی عند غربتی یا ولی عند نعمتی یا غیاث عند قربتی یا دلیلی عند خیراتی حیرتی یا غنائی عند افتقاری یا ملجوع عند اضطراری یا مغنی مغیثی عند مفزعی۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ یا علام الغیوب یا غفار الذنوب یا ستار العیوب یا کاشف الکروب یا مقلب القلوب یا منور القلوب یا طبیب القلوب یا انیس القلوب یا مفرج الہموم یا منفس الغموم۔ سبحانک یا لا الہ الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار یا رب۔ اللہم انی اسألک بسمک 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 یا جلیل یا جمیل یا وکیل یا کفیل یا دلیل یا قبیل
يا مدير يا مهير يا مهير يا مكيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دليل المتهيرين يا المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا أرحم المساكين يا ملجأ العاسين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوات المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان يا ذا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والرضوان يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا الرافعات والمستعان يا ذا العفو والغفران سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو رب كل شيء يا من هو إله كل شيء يا من هو خالق كل شيء يا من هو صانع كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو بعد كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو عالم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا مؤمن يا مهيمن يا مقبل يا مقلقن يا مبين يا مهبر يا ممكن يا مزين يا مولن يا مقسم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في ملكه يا مقيم يا من هو في سلطانه يا كريم يا من هو في جلاله يا عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن أساه عليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه كريم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يرجى إلا فضله يا من يسأل إلا عفوه يا من لا ينذر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدعوم إلا ملكه يا من سلطان إلا سلطانه يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبه يا من أحاط بكل شيء علمه يا من ليس أحد مثله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا مفي العهد يا عالم السر يا فارق الحب يا رازق الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا علي يا وفي يا غني يا مني يا خفي يا رزي يا زكي يا بدي يا خفي يا ولي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أزل الجميل يا من ستر الكبير يا من لم يواخذ بالجريرة يا من لم يهتك الستر يا عظيم العفو يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجم يا منتهى كل الشقوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابقات يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنات والسابقات يا ذا الحكمات البالغات يا القدرة الكاملات يا ذا الحجات القاطعات يا الكرامة الظاهرات يا ذا العزة الدائمات يا ذا القوة المتينات يا ذا العظمات المنيات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع الصمد جعل الظلمات يا رحم العبرات يا مقيل الأسرات يا ساعة الأورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا منسن موزع فلا سنة يا ماهي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا مصبر يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا منصر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الهل والحرام يا رب
نور والسلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام قدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا أحكم الحاكمين يا عدل العادلين يا أصدق الصادقين يا طهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمى السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفى الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا هجر من لا هجر له يا غياث من لا غياث له يا فاخر من لا فاخر له يا عز من لا عز له يا مين من لا مين له يا نيس من لا نيس له يا من من لا مان له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا سم يا قائم دائم يا علم يا حاكم يا علم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا سمع من استنتصمه يا رحمن من استرحمه يا غافر من استغفره يا ناصر من استنصره يا حافظ من استحفظه يا مكرم من استكرمه يا مرشد من استرشده يا صريخ من استصرخه يا معين من استعانه يا مغيث من استغاثه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا عزيز لا يرحم يا لطيف لا يرام يا قيوم لا ينام يا دائم يفور يا حي لا يموت يا ملك لا يزول يا باقي لا يفنى عالم لا يجهل يا صامد لا يطعم يا قويا لا يزعف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا حامد يا ماجد يا راشد يا باعث يا وارث يا زار يا نافع سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعزم من كل عزيز سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا كريم الصفي عظيم المن يا كسر الخير يا قديم الفاضل يا دائم اللطف يا لطيف الصنع يا منفس القرب يا كاشف الزر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في يده يا في من يا من هو في قوته يلين يا من هو في قلبه قريب يا من هو في قربه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في شرفه عزيز يا من هو في عزه عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده يمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا في معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا باقي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من كل شيء خاسئ له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء قائم له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء هالك لا وجهه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا مفر إلا إله يا من لا مفزع إلا إله يا من لا مقصد إلا إله يا من لا منجى منه إلا إله يا من لا يرغب إلا إله يا من لا حول ولا قوة إلا بالله يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا إله يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا إياه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير المرهوبين يا خير المرهوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المجبوبين
المحبوبين يا خير المتؤوبين يا خير المستانسين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا غافر يا كاسر جابر يا ذاكر يا ناصر يا ناصر يا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرق يا من ينجي الحلقى يا من يشفي المرضى يا من أزهق وابقى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق آياته يا من في الآيات برهانه يا من في المهمات قدرته يا من في القبور عبراته يا من في القيام ملكه يا من في الرزق هبته يا من في الميزان قضاه يا من في الجنة ثوابه يا من في النار عقابه. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصدون المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من فيه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من إليه يتوكل المتوكلون. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا رقيب قريب يا رقيب يا سيب يا مهيب يا مسيب يا مجيب يا خبير يا بصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا قرب من كل قريب يا حب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجواد من كل جواد يا أرفع من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا غالبا غير مغلوب يا سن غير مسلوم يا خالقا غير مخلوق يا مالكا يا قاهر غير مقهور يا رافع غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصر غير منصور يا شاهد غير غائب يا قريب غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نور النور يا منور نور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نور قبل كل نور يا نور بعد كل نور يا نور فوق كل نور يا نور لا تمس نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من أتاه شريف يا من فيده ضيفا يا من لطفه مكيم يا من إحسانه قديم يا من هو قول لك يا من وعده بصدق يا من أفه قاسم يا من أجابه وادر يا من ذكره نور يا من فضله ميل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مستحيل يا مفزل يا مبدل يا مزلل يا منزل يا منفل يا مفزل يا مجزل يا مهمل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدي من يحيي ولا يحيي يا من لا يسأل ولا يسأل ومن يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار إلهي يا من يخزي ولا يخزى إلهي يا من يحكم ولا يحكم إلهي يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا نعم الحسيب يا نعم الطبيب يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الحسيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين يا مؤمن المحبين
يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رزق المغلين يا رجوع المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسر عن المكروبين يا منفرج عن المغمومين يا الأولين والآخرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا ربنا إلهنا سيدنا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحانك سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب المحبوب السمار يا رب الأنهار والشجار يا رب الأسعار والفقار يا رب البرار يا البهار يا رب الليل والنهار يا رب الألعنة الأعلان والأسرار سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أخذ من كل شيء أمره يا من لاحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي عباده نعمه يا من لا تبلغه الخلائق شكره يا من لا تدرك الأفهام وجلاله يا من لا تنال الأوهام كنهه يا من العظمات والكبرياء وله يا من لا ترد كذا ويا من لا ملك إلا ملكه يا من لا طاه إلا طاه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له المغفرة العلى يا من له الجنة المأوى يا من كل الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقمص يا من له الفزع يا من له العرش والسرى يا من له الأسماء يا من له السماوات العلى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا غفور يا غفور يا غفور يا صبور يا شكور يا رب يا طوف يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في السماوات يا سماوات يا من في الأرض يا آياته من في كل شيء دلائله يا من في البحار يا جائبه يا من في الجبال خزائنه ويفتح الخلق ثم يعيده يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أسرع في كل شيء لطفه يا من أسرع كل شيء خلقه ومن تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب من لا حبيب له يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا نيس من لا دلال له يا نيس لا يعرف يا من رحم له يا صاحب من كل صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافي من استقصفه يا هادي من استهده يا من استقناه يا راعي من استرعاه يا في من استشفاه يا قاضي من استقذاه يا مغني من استغناه يا موفي من استوفاه يا مكفي يا من استقواه يا ولي يا من استوله سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك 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 يا خالق يا رازق يا ناطق يا هادق يا فارق يا فارق يا فارق يا راتق يا سابق يا سامق سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من جعل الظل والنور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولد يا من لا يسأله شريك في الملك يا من له لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ذنب السبت يا من يسمع ونين الباهين يا من يرفع الخائفين يا من يملك هوائج السائلين يا من يقبل الزر يا من يصلح أعمال المفسدين يا من لا يزيي أجر المحسنين يا من لا بيعود عن قلوب العارفين يجب الدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا دائم البقاء يا سامي الدعاء يا واسل الطاعة يا حافظ قطع يا عبدي الصمد يا سلم الفلاح يا جميل السنة يا عظيم النسنة يا سير الوفاء يا شريف الجلال سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث
خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك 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 يا غفار يا ستار يا قهار يا جبار يا صبار يا بر يا مختار يا فتاح يا نفع يا مرتاح سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من خلقاني سواني يا من رزقاني وريباني يا من أطعمني وسقاني يا من قرباني أدناني يا من أسماني يا من كفاني يا من حافظاني وقلاني يا من عزاني أغناني يا من وفاقاني وهداني يا من أنساني يا هاني يا من أمناتني وهياني سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من يحق الحق بكلمته يا من يقبل التوبات عن عباده يا من يحول بين المرء وقلبه يا من لا تنفع شفاعته إلا بإذنه يا من هو أعلم بمن زل عن سبيله يا من لا مكيب لحكمه يا من لا راد لقضائه يا من قاد كل شيء إلى أمره يا من صادمت الطبيعات بيمينه يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من جعل الأرض مهادا يا من جعل الجبال أوتادا يا من جعل الشمس سراجا يا من جعل القمر نورا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النجوم سباتا يا من جعل السماء بناء يا من جعل الشياه أزواجا يا من جعل النار مرصاد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك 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 يا سميع شفيع يا برفيع يا مني يا سريع يا وكيل يا كبير يا قدير يا خبير يا مخير مجيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا حيا قبل كل حين يا حيا بعد كل حين لا يسألك مثله يا حي الذي لا يشارك يا حي الذي لا يتعالى يا حي الذي يملك كل حي يا الذي لم يهرس لا يأتي من يا حي الذي يرزق كل حي الذي يحيي الموتى يقيم له الصلاة ولا نوم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطغى يا من له نعمة لا تودع يا من له الملك يزول يا من له ثناء لا يحصى من له جلاله ولا يقف ومن له كمال لا يدرك يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له نعوت لا تغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب العالمين يا مالك يوم الدين غاية الطالبين يا زهر الجاد يا زهر اللاجين يا مدرك الحاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتحرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من ذكره شرف للذاكرين يا من شكره وزن الشاكرين يا من حامد إذن للحامدين يا من أطاعته نجاة المطيعين يا من بابه مفتوح للطالبين يا من سبيله وازن للمنيبين يا من آيات برهان للناظرين يا من كتابه تذكرات للمتقين يا من رزقه مومن للطائعين والعاصين يا من رحمة كريم من المحسنين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من تجلى اسمه يا من تقدس اسمه يا من يدوم بقاه يا من عظمته بها يا من الكبار كبرياء رداه يا من تحسى علاه يا من لا تدعى معه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك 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 يا معين يا أمين يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. مثل العرش المجيد يا ذا القول السديد يا ذا الوادي المجيد يا من هو الولي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو كريم غير ميد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بالسلام للعبيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من لا شريك له ولا زير يا من لا شبيه ولا هو نظير يا خالق الشمس والقمر منير يا موني البائس الفقير يا رازق الطفل الصغير يا رب الشيخ الكبير يا جابر الأسم والكثير
اسمة الخائف المستجير يا من هو بعبادك بالبصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرام يا خالق الروح والكلام بار الذر والنسام يا ذا الباس والنقام يا من هم العربي والأجام كاشف الزر والألام يا عالم السر والحميد رب البيت والحرام يا من خلق الشاء من الأدام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل ويا جاعل يا قابل يا كامل يا فاضل يا واصل يا عدل يا غالب يا طالب يا وهاب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أنعم بطوله يا من أكرم بجوده يا من هجاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم تبديره بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دان بعلمه يا من ألعب في ذنوبه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يخلق من يشاء ولا يفعل من يشاء يا من يهدي من يشاء من يذل من يشاء من يعز من يشاء من يوفق يغفر من يشاء من يصبر ومن في الأرحام من يشاء من يختص برحمة من يشاء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب لما لم يتخذ صاحبة من ولد هي من جعل لكل شيء قدر هي من لا يشرك في من أحد من جعل لله الملائكة رسل يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض كرما يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل كل شيء نعمة يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا بر يا حق يا فرد يا وتر يا صامد يا سرمد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير مروح وروح ورفع يا أفضل مذكور يا بدا يا أجل مشكور شكر يا عزا مذكور ذكر يا علم يقدم وجود يا طالبا يا أرفع موصوف وصفا يا أكبر مقصود وسد أكرم مسؤول سؤال يا أشرف محب ولما سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا حبيب الباكين يا سلم المتوكلين يا هادي المذلين يا ولي المؤمنين يا سيد الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا الصادقين يا أقداره القادرين يا علم العالمين يا إله الخلق الأجمعين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من ألف قهر يا من ملك فقدر يا من باتر فغفر يا من عبد فشكر يا من وصف وغفر يا من تحويل في قهر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى إلا يسرا يا رازق البشار يا مقدر كل قدر قدر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك خافر يا باري يا زاري يا باسم يا باري يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا عمر يا ناهي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنوب إلا هو يا من لا يتم النعمات إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يقبل الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموت إلا هو سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من الزفا يا سر الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأقطياء يا كنز الفقراء يا لا الغنياء يا أكرم الكرام ورماء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافي من كل شيء قائم على كل شيء من لا يشبهه كل شيء من لا يزيد أمر في ملكه شيء من لا يخفى إليه شيء من لا ينقص من خزائنه شيء من لا كمثله شيء من لا يعزب عن علمه شيء من هو خبير بكل شيء من واسعت رحمته كل شيء سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
اللهم إني أسألك بسمك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا مطيع يا مغني يا مقني يا مفني يا مهدي يا مرزي يا منجي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا أول كل شيء وآخر إله كل شيء يا من مليكه يا رب كل شيء وصانعه كل يا بارئ كل شيء وخالقه يا قابل كل شيء يا باسط يا مدعي كل شيء يا من يا منشئ كل شيء يا مقدر يا مقبل كل شيء يا ما هو له وبله يا مهي كل شيء وميته يا خالق كل شيء ووارثه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير ذاكرين ومذكورين يا خير شاكرين مشكورين يا خير عامل محمود يا خير شاهد مشهود يا خير دائم مدعو يا خير مجيب مجاب يا خير مونس أنيس يا خير صاحب جليسني يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب لمن دعوا يا مجيب من هو لا هو لمن دعوا يا من هو إله قريب يا من هو لمن استغفره ركيب يا من هو لمن رجعه كريم يا من هو بمن أسعه يا من هو في عظمته يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه قديم يا من هو بمن أرضاه عليم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك مسبب ومرغب ومقلب وموكب ومرتب ويا مخلف ويا مهزر ومسر ويا مذكر ويا مسخر ويا مغير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا مات له سابق يا من لا مات له سابق يا من لطفه يا من أمره غالب يا من كتاب مقبل يمن قضاه قائم يمن قرآنه مجيد يمن قديم يمن حزبه ميمن يمن عرشه عظيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا يشغله سامني عن سامني يا من لا يمنعه خيرني عن خير يا من لا يهليه قلنا القول يا من لا يغلبه سؤال عن سؤال يا من لا يهجوه شيء ولا يبرئه الهوى والمهدين يا من هو غاية المريدين يا من دائم العارفين يا من المتأكدين يا من لا يخفى عليه ذرة العالمين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا حليم لا يجهل يا جواد لا يبخل ساتق لا يخلف يا وهاب لا يمل يا قهر لا يغلب يا عظيم لا يوصف يا عدل لا يخيب يا غني لا يفتكر يا كبير لا يصغر يا حافظ لا يغفل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد.